ماشي اي شخص تدخلو لدارك، حيت كاين الناس اللي كتدخل دارك وكتبدا تقارن ما بين حياتك وحياتها. كاين الناس اللي كتدخل ما كتشوفش بعينين الرحمه، ما كتقولش تبارك الله وما شاء الله. كاين الناس اللي عندها واحد الطاقة خايبه، انت كتعيا ما تنقي في دارك وتبخرها وتحيد منها الطاقة السلبيه، كتجي كتضرب لك كلشي في الصفر. كاين الناس اللي عندها واحد الحقد الدفين على الناس اللي احسن منها، ناسيه بان الله فرق الناس في الرزق، وربي عطاك ربما اللي ما عندهاش وربي عطاها اللي ما عندكش. الناس اللي كتدخل عندك الدار وكتمنى زوال هذيك النعمة اللي انت فيها، صحة نفسية جسديه، مال او لا اي رزق اخر، يحيد من عندك ويمشي عندها. ناس مريضة وضاربها السلك، ناسية بأن رزق الله غير محدود وبأن النعمة يمكن تكون عندك وعندها، وداكشي علاش الله كيعطيهم على قد نيتهم. ماشي اي انسان دخلو لداري، حيت بعض المرات كيدخل عندك شي بنادم مصائب الدنيا كلها كطيح فوق راسك، كتخاصم مع المراة وكيتخاصم معك الراجل، ولادك كيعيطوا لك في المدرسة اصابهم سوء.